السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنىكم كل شيء تكونوا بخير وعلى خير وكل شيء بصحه جيده، جمعه مباركه ان شاء الله. انا اليوم ما دايرش كسكسو، غندير معكم واحد الطاجين باللحم وباللفت الحمر ان شاء الله. عفوا، دابا انا مباشره نبدا نصور وندوز معكم الطريق. ندير هنايا الملحه، بسم الله. غندير الزيت البلديه، بسم الله، باش يجي طاجين زوين كامل متكامل. انا راه شعلت البوطه، وضروري من هاد الحديده تكون تحت من الطاجين. دابا ان شاء الله غادي نخليه يتقلى. غنزيد معاه البصله اللي شلطتها، البصله الخضاريه. دابا وقتها هذا الواحد يستافد منها، اصلا كتذوب هي في الطياب ما كتبانش. دابا نخليه يتقلى ان شاء الله. تبعوا المراحل تشوفوها. الطاجين اللي كطلبني واحد السيده ديما، واحد البنت كتقول لي بغينا الطاجين ديال اللفت المحفور، داك اللفت الاحمر عفوا. هو هذا. دابا انا غادي نصايبو اللفت الاحمر ولا اللفت الصفر، كل واحد شنو تيقول لي. دابا ان شاء الله ها هو نخدمو معاكم. دابا ها هو اللفت الاحمر ولا اللفت الصفر، كل واحد اش يقول لي. انا خديته هكا مويان، علاش تيكون ملحم. المهم اللي بغى يشري بحال هكا، كتكون الحبه ثقيله، كتكون عامره من الداخل، كيكون مهبر ما تيكونش خاوي. انا هذا هو اللي كنشري دائما، ولا الصغير على حساب كل مره. دابا ان شاء الله الطاجين راه سير كيتشحر، وغادي نقي هاد اللفت ان شاء الله. نتلاقى معاكم. دابا اللفت بعد ما نقيتو نتوما كتشوفوا تبارك الله وصل عنبي، ما خاوي من الداخل ما والو، مهبر وزوين. دابا ان شاء الله ندوزو للطاجين، راه باقي تيتشحر. المهم انا بهذه الطريقه اللي كندير، نخلي اللحم هكا يتقلى على ما نقي الخضره ونوجد الا كان الوقت ضيق. ها هو الطاجين مازال تيتشحر، سمحوا لي. هانتوما كتشوفوا تبارك الله طلقت هاد البصله الماء ديالها. دابا غندير القزبر والمعدنوس. غادي ندير التوابل. درت الخرطوم البلدي. غندير هنايا البزار. انا ما كثرتش باش نعاود ندير من الفوق. عندي هنايا التحميره، فلفله حمراء، عندي هنا شويه ديال السكينجبير. هادو هما التوابل اللي عندي. صافي دابا انا درت الماء طاب باش غادي نرويه ونخليه يطيب، عاد ندير اللفت ان شاء الله. بعد ما خليته زدتو شويه الماء وخليته بقى تيتشحر مزيان حتى دخلوا الطياب، حيت ماشي دجاج. كون كان دجاج غير يتقلى وغادي نطفي عليه. دابا غادي نرمي اللفت. قطعوا بهذه الطريقه. هاد اللفت كيجي حتى مع الدجاج، كيجي معاه بنين. هاد المره ان شاء الله نديرو مع الدجاج والجلبانه ان شاء الله يا ربي. دابا غادي نبقى نقطعو بهاد الطريقه، الشكل اللي يعجبكم قطعوه به. المهم هذه هي طريقتي انا فيه.
نكملوا ان شاء الله ونرجع معاكم. من بعد ما كملت اللفت كامل مني قطعته، غادي ندير هنا مطيشه. غادي نشلض واحد البصيله، هاد البصله كاضافه هكا. غندير حبات ديال الزيتون. هاد الزيتون راه سلقته، ما غاديش كتر، ولكن حتى الزيتون تيتواتى مع هاد اللفت الصفر. غادي ندير واحد الطريف ديال الحامض. غندير معكم الحامض اللي رقدت دابا اسبوع. هذا هانتوما كتشوفوا تبارك الله والصلاه على النبي كيفاش داير. انا اصلا درت واحد الطريف في المرقه والبارح ديال الخرشوف، دابا غادي نهز طريف اخر. دغيا طاب. هانتوما تتشوفوا زعما ما نقولش لكم واحد البنه فيه، حيت باقي جديد فريشك. دابا غادي نسد على الطاجين، غنرش عليه واحد شويه ديال البزار. غندير شويه ديال الملحه باش ما يجيش باسل. غنرش عليه شويه ديال البزار. غنزيد واحد شويه ديال الكلمه، غير شويه، ما غاديش نكثر حيت اصلا اللفت مع هاد البصله ومطيشه غادي يطلقوا. صافي دابا وغادي نغطيه ونخليه يطيب ان شاء الله ونتلاقى معاكم. سمحوا لي ما وريتكمش قزبر والمعدنوس، نزيدو حتى هو من الفوق. صافي دابا نخلي الطاجين يطيب ان شاء الله، نقص عليه البوطي يطيب على خاطره ونرجع معاكم. دابا هو الطاجين طاب تبارك الله والصلاه على النبي. ما نقولش لكم وما شهيتكم فيه غير باللفت المحفور وبحبات ديال الزيتون طريفه الحامض. ما شاء الله جا غزال تبارك الله. بحال هاد الطاجين كينفع المالين مرضى مرض السكر، الله يحفظ الجميع يا ربي، والله يكتب مكاتب الخير، واللي مريض الله يعفو عليه. بحال هاد اللفت الصفر مزيان اللي فيه مرض السكر كينفع الحمد لله. دابا هذا هو طاجيننا، نتمنىكم تجربوه. نتلاقى معكم فيديو جديد ان شاء الله، والى اللقاء.